السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ رجعناكم فيديو جديد ويوم جديد. تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. شنو هاي؟ شنو الخراب؟ والله سقطنا التور الكبار، طلعناهن قبل اسبوع هيك. الولد قبل اسبوع ما تعدى من طببهن الطيور هن ملقح وهاي ما تتعدى طيور، فحاب يطلعهن. الرسمات يعني ما حبيت هاي، رجعتهن، رجعت اشتريتها من يمه. هاي هسه توني جبتهن. هاي توني طيور جبتها شمرتها، حتى قاصر الفحله هو. هاي. انا همين حتى اذا لو هي يمنا بعدها. شنو هاي؟ ابيض مكسورة. حتى اذا بعدها انا همين اقص الفحله. ليه ما تفيدنا؟ الله. لان الطيور صار لها، الفرخة صار لها تقريبا اسبوع اكثر هيجي ما طايرة. هاي. هذيل انا اخرب على هيجي ذيل. احبنا. المهم اخوان، اني هسه راح اطلع وباكر مهمين ما موجود، يعني باكر ماكو. اخوان هاي الحمر طيور حلوة، ويمكن حنزققهن ويمكن لا، زققناهن امنوميهن. وذن حرامات فرخات الماتن سويت عشان يشوفون. كان ذاك البرج هنا. هذا اليوم ضاع يبين هنا زين. هاي من هنا متواجد يا خبر، افتح الباب. هذا اليوم ضاع و صعدوا له بالليل، مو بالليل المغرب، لقوه بالسطح. لكن جاي ما ادري. عندنا فرع عدايات. هاي الليل نفتح على الطيور كلها، اما تشيك ماي، تشيك بيض، يا المبيض، يا الهاي. عندنا هاي بيضة يمكن مال هاي الماتورة. عندنا هاي هنا نايمة بيضة، لا ليه. هاي بيضة. عندنا ذني فرخات، بس هاي منين يطلع ما ادري منين يشتغل. هاي فرخات باكر اشوفك اياهن. هذا طارد، ليش بيضة بيضة. هنا همين ما عندنا اي شي بيهن. شدنا جواب والله همين ما عندنا شي. حلو حلو حلو، ما عندنا شي بيهن. تدمرني يلا تطير، عادنا تنرفز من يمها. شو عندنا هنا؟ مهمين ما عندنا شي، ما عندنا شي. يلا اخوان، باكر اكمل لكم شوي قبل همين انا اطلع، يمكن لو اجي الفجر لو اجي الظهر. همين شو وقت ما اجي اصعد قبل اصور لكم شوية، يعني انتم همين حقكم علينا، واكمل الفيديو انزل لكم. ظلوا يا اخوان، رجعنا وياكم. احنا نعتذر. هاي جيت استوني ما راح اقدر افتح لكم الطيور اطيرها لكم. عبالي بعد اكو زواج ونحط. شوفوا الدور ذني اليوم هوا همين، هوا ما اقدر افتحهن، همين راح اطلع همين هسه. فنعتذر من شكو واحد صدنا من يمه. وهاي اكو بيضة هنا ما ادري، حتى نشيك البيض والهذا. هاي الطير والله انا تعجبني هيك الشكل. نفتح الباب واصور. هاي باعوها قاعد يجي وجهها علينا. يلا هاي صورة الغلاف الجوي. يلا تعال طلعوا، غرس الطشار مال الاولي. يلا تعالوا طلعوا. ما عندنا شي واهن، ما عندنا شي. يلا اخوان هاي وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون الا كل اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. دمتم في امان الله.